السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنرحب بالجميع في قناة يوميات فايزة أم نبيل. نتمنىكم تكونوا على خير وبخير في أحسن الأحوال وأحسن الظروف، نتوما والعائلة ديالكم والأقارب ديالكم. هذا النهار هذا جيت بواحد الاقتراح زوين وبسيط واقتصادي بزاف. الحلوة ديال القرعة اللي دايرة حالة في مواقع التواصل الاجتماعي، اقتصاديه البنات بزاف، المكونات ديالها بسيطه بزاف وكتجي رائعه، والدراري اللي يبغيوها حتى الكبار زوينه للفطور او للكوتي، وسهله وبسيطه كي قلت لكم وسريعه في التحضير. قبل دابا ان شاء الله ما ندوزو للتحضير والمكونات، كنطلب منكم ومن فضلكم ورجاء منكم حركوا الجرس وديروا اعجاب، وكنشكركم جزيل الشكر جميع الاخوان والاخوات على التشجيع والمسانده. والان ان شاء الله غندوزو للمقادير وكيفيه التحضير. هادو هما المقادير البنات، بساطين بزاف. هاد الحلوه اقتصاديه بزاف بزاف، ما كتطلبش بزاف ديال المكونات. عندي هنايا 2 بيضات، نص كاس ديال علبه السكر، وكاس ديال العلبه ديال الدقيق، واحد نص معلقه صغيره، غير واحد الراس ديال معلقه صغيره د الملحه باش كتعادل لنا المذاق. وعندي هنايا نص معلقه صغيره ديال الخل باش يخلي لنا العجينه خفيفه ويحيد لنا الزفوريه ديال البيض. وعندي هنايا ساشيه ديال الفاني، وانتم يمكن لكم تنسموها باش ما بغيتو. غادي ناخذ واحد، حيت غير المقادير غير بساطين وقلالين، غادي ناخذ غير هاد، ما غادي ناخذش الخلاط الكهربائي ديال الكبير، غناخذ غير هذا الصغير هذا. غنبداو نهرسوا البيض هو الاول. غنزيدو السكر، ساهله البنات بسيطه لأدنى اقصى درجه، والمكونات ديالها بسيطه موجوده في كل بيت. ودابا غادي نزيدو هاد شويه ديال الملحه، قلت لكم غير راس المعلقه صغير، والخل، ودابا غادي نديرو الدقيق تدريجيا. وانتم يمكن تخلطوا غير بالباتور اليدوي. الخليط ديالنا البنات ما خصوش يجي ثقيل وما خصوش يجي خفيف، المقادير راها مضبوطه. غناخذوا واحد القرعه البنات ديال الماء تكون خاويه، وغادي نديروا فيها هذا الخليط هذا. القرعه في هذه الوصفه هي الموضوع الاساسي. كنفضل انا ندير هذا المحقن هذا باش تهبط لي نيشان العجينه. راه كتجي البنات هاد الحلوه هذه كتجي غزاله كيحمقوا عليها الدراري. وفي هذا الوقت هذا راه دايره واحد الضجه في مواقع التواصل الاجتماعي، في الفيسبوك، في اي حاجه، انستغرام، في اي حاجه كناشرينها، وسهله وبسيطه. نديروها للدراري الكوتي او الفطور الصباح، راها كتشبه بشويه لي بانكيك. وكنسدوها هاد القرعه هذه، كنديروا واحد الثقب في المغطايه. غادي ناخذ واحد المقله اللي ما تكونش كتلصق، كنديرهم على هذا الشكل هكا. ساهله الطريقه، نتوما على ديروهم الشكل اللي بغيتو، كبار ولا صغار. نتوما اللي كتحكموا في الشكل اللي بغيتو. وتكون العافيه البنات قليله باش ما يتحرقوا لكمش.
دابا كنشوفهم شويه حيت العافيه قليله. شوفوا واش طابوا من التحت. هانتوما البنات كيديروا واحد الثقب بحال البغرير. هذا كيدل على ان العجينه خفيفه وزوينه. كي قلت لكم البنات خصها العافيه تكون قليله، راهم دغيا كيطيبوا. وانتم ديروا الكميه على حسب العائله ديالكم، تقدروا تضاعفوا، حيت كنديروا وحده مع وحده بحال الساندويتش ما كيجيش بزاف. نتوما عندكم العائله تبارك الله، ديروا ضاعفوا، بحال ديروا 4 البيضات، 2 كيسان ديال الدقيق باش تجيكم شويه الكميات قدكم. ما نخليوهمش تيطيبوا بزاف، غير ياخذوا هاد اللوين هكايا. ونحيدوهم. ودابا غادي نزيدو نكملو. سريعه البنات في التحضير، هاني ساليت. كي قلت لكم خليوها تحمر غير هكا، ما تزيدش اكثر من هكا باش تبقى رطبه وتبقى زوينه. ها الكميه البنات اللي عطاتني ديال 2 بيضات وكاس ديال الدقيق. كي قلت لكم نتوما الا عندكم العائله زايده ديروا على حسب العائله، دوبلوا المقادير. ها باش البنات غادي نعمرهم، ندير لهم الحشوه. عندي هنايا الزبده ديال الفول السوداني، وعندي هنايا هاد اللوتوس، هاد الزبده ديال هاد البسكوي هذا اللوتوس غادي ندوبها. هانتوما البنات هاني دوبت هذيك الزبده ديال البسكوي لوتوس، كتجي بحال الشكلاط. وكي قلت لكم عندي هنايا باش غادي ندير الحشوه ديال الزبده ديال الفول السوداني ديال الكاوكاو، وعندي هنا البيستاش. هادشي كلشي كان عندي، نتوما ديروا داكشي اللي عندكم موجود، الشكلاط او اللوز او اللي بغيتو. هي حلوه بسيطه وكنحاولوا نردوها راقيه. غنقبطو كنديروا وحيده مع وحيده هكايا. كنحاولوا البنات نديروا هاد الجهه هذه اللي كتكون نيشان مواطيه، هي اللي كنديروا من الفوق. كنحاولوا نديروا الحشوه هكايا. نتوما ديروا اللي عندكم بالكونفيتور ولا نوتيلا، داكشي اللي عندكم موجود. هانتوما بحال الساندويتش، وكندوزها هكايا في هاد اللي دوبت. وكنديرها في هاد البيستاج مهرمش. الطريقه راها ساهله. الوليدات راهم يحماقوا عليها بحال الساندويتش. وكندوزوها في هاد اللي دوبت الزبده ديال اللوتوس مذوبه، وكندوزها هكايا. كنزينها بهاد البيستاج مهرمش. كنقبطوا البنات هاد الزبده اللي ديال اللوتوس اللي شاطت لنا، حيت راه دايره بحال الشوكولاط بحال الناباج كتجمد في التالي. كنقبطوا وكنعمروا هاد الوسطاني هذا.
كيعطيها واحد المنظر زوين، واحد اللمعان زوين. ودابا البنات كنجيو نديرو واحد البيستاج هكايا او اللوز او اللي عندكم، ولا كاوكاو. حلوه بسيطه وكنرجعوها راقيه وزوينه بزاف. كيقولت لكم البنات الكميه راه كتعطيهم، حيت كندوبلوهم وكنديرهم بحال الساندويتش كيقلالو بزاف. الكميه ديال 2 بيضات وديال كاس ديال الدقيق يلاه عطاتني 9. باش ما بغيتو البنات زوقوهم. هانتوما البنات ها الحلوه ديالي كي جات، راه غير بسيطه بزاف ويمكننا نرجعوها راقيه باشياء بسيطه واقتصاديه، كتجي زوينه بزاف. نتوما ديروا داكشي اللي عندكم، نوتيلا، الكونفيتور اللي عندكم موجود، باش بدعوا باش ما بغيتو. وراه سهله وبسيطه وكتجي غزاله، ونتمنى على الله تجربوها ويعجبكم الفيديو وتشوفوا الفيديو من الاول حتى الاخر. وكنطلب منكم المره الثانيه ديروا لايك وسبسكرايب، وكنشكركم جزيل الشكر جميع الاخوان والاخوات، وكنقول لكم مع السلامه الى الفيديو المقبل بحول الله.